بسم الله والصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم أخواتي الكريمات في قناتي. اليوم جبت لكم وصفة نتاع كراتان بطريقة تختلف تماما، يعني صحية من جهة، ومن جهة يعني طريقة مختلفة. كنت تكتشفون بنفسكم الطريقة. تبعوا برك الفيديو حتى الاخر تكتشفوا معايا طريقة ان شاء الله وتعجبكم وتطبقوها وتستفيدوا منها. درت حوالي 3 حبات بطاطا كبار، قطعتهم هكذا مربعات مكعبات صغيرة، ودرت الماء يغلي هكذا، ودرت فيها الملح وخليتها تغلي يعني طيب. فهمتوا البنات؟ ومن بعد دوك نلوح معها شويه تاع نص تاع سكالوب صدر تاع الدجاج، ثاني يطيب معها مع هذاك في الملح هذاك، ثاني يطيب بيان. ومن بعد باش كسا راح نكملوا الوصفه. دوك تشوفوا تبعوني برك البنات، ومن فضلكم البنات ويعني نوصيكم ديروا جيم، ما تبخلونيش. الجيم هو اللي يطلع القناه ويطلع الفيديوهات. راني نشوف يعني الاخوات يشاهدوا الوصفه وكل شيء يستفادوا منها، ويعني يبخلوا لي باش يديروا جيم. ما على باليش ليه، يعني فضلا منكم اي وحده مع تشوف الفيديو دير جيم، اخي متفاهمين. ومن بعد شوفوا البطاطا ديك بعد ما طابت نقطروها مليح من الماء، ما نخليوش من حتى قطره ماء. نروحوا نقطعوا حوالي والله نرحيو حوالي نص ربطه تاع، مش نص ربطه يعني كميه كبيره تاع دبشه، نرحيوها ولا نقطعوها رقيقه. وندير هنايا شويه تاع فلفل كحل وشويه تاع راس الحانوت في البطاطا هذه، ونديروا شويه تاع زنجبيل، والملح يطابت في الملح، ما نزيدوش البنات. فهمتوا؟ ونزيدو نجيبو ثاني هذاك الصدر تاع الدجاج نص، يعني قلت لكم ثاني نملحو وندير فيها ما نكثروش الملح البنات، نديرو غير كميه صغيره تاع ملح باش ما تجيناش الوصفه مالحه. ونديروا فيه ثاني توابل تاع الدجاج، وانا ندير هذيك الذواقه، يعني هذيك البنه تاعها روعه البنات، يعني جربوها وتشوفوا. نديروا ثاني شويه ثوم، ونديروا شويه تاع دبشه ثاني، نزيدوا نديروا فيه الدبشه. هنا تقريبا نقولوا لا باز تاع الوصفه هذه الدبشه، يعني راهي حاضره في كل كيما نقولوا احنا المراحل. فهمتوا؟ هكذا نتبلوا مليح البطاطا هذه باش تجينا يعني بنينه. وهنا الحاجه اللي فرحتني في هذا الكراتان البنات، ما حاجه ما هي مقليه، ما كان حتى حاجه مقليه. هنا زنجبيل مع التوابل كما راكم تشوفوا. ودائما لازم نبعدوا شويه على هذوك الزيوت المهدرجه، نبعدوا شويه على ليدام، نديروا حوايج صحيه خير. نخلطوا هذو التوابل كامل. هنا كركم، وهنا قلت جبت لكم هذه ذواقه، ودرت ثاني فيه شويه تاع راس الحانوت. اللي ما عندكمش ديروا التوابل اللي كاينه، ما ماشي شرط يعني تتقيدوا بهذه واش كاين، ديروا التوابل اللي عندكم البنات. المهم الثوم، دبشه، كركم، زنجبيل، فلفل كحل، وتوابل الدجاج. هنايا ثاني الاخر سكالوب بعد ما طاب نقطعوه هكذا بين صباعي برك، هاو طايب يعني 100%. ندير له شويه ثوم من اللي بقى، وندير الدبشه، وندير ثاني شويه زنجبيل وشويه فلفل كحل. هذا مكان. فهمتوا البنات؟ تخلطوهم هكذا باش من بعد كي نحطوه في القوالب اللي خدمناهم رايح يدي هذا النكهه تاع هذا الثوم وهذا المكونات هذو وهذا التوابل هذو. هنا باش ثاني راح الوصفه هذه يعني واش زاد يبننها هذا الطريقه. ديروا 2 بيضات. فهمتوا؟ 2 بيضات، ديروا فيهم شويه دبشه، شويه ثوم، شويه نفس التوابل اللي درناهم مع البطاطا نديروهم هنا، شويه فلفل كحل، شويه هذيك الذواقه. فهمتوا البنات؟ راهي قلت لكم البنه تاعها روعه. هنايا هذه سميوها الذواقه، راهي تتبع يعني على عند اللي يبيعوا توابل و العشابه اللي يبيعوا يعني الحوايج هذو تاع الطبخ هذو، تلقاوها عندهم في ساشيات هايله. ديروا كيس تاع خميره كيميائيه، ومن بعد نديروا فيهم 3 ملاعق في هذه الكميه نتاع فارينه، 3 ملاعق تاع اكل، مش كبار، مش كبار، مش معمرين، نتاع فارينه. ونديروا هنايا حوالي كاس تاع تاي كما راكم تشوفوا فيه حليب بارد هكذا، ونخلطوا مليح. تاني تنحيونا هذوك الحبيبات تاع الفارينه، نتحصلوا على قوام متجانس. يعني شوفوا الخميره كيفاه تفاعلت البلاد تطلع يعني المهم تخلطوا مليح باش يعني تدخل هذيك الفارينه في الخليط هذا، وتحطوه جانبا. من بعد دوك تشوفوا واش راح نديروا به. بعد تجيبوا هذا الورق الطهي البنات، تقطعوا مربع هكذا كما راكم تشوفوا، تحكموه من الجهتين هكذا، تلظوا عليه باش ما يتحلش.
من الجهه من وجهه من نسمى ديروا هنايا كي لي قوارب نتاع رايحين نحشيو فيهم هذا الاكل هذا الوصفه الكراتان هذا راح يجيكم يعني واحد الطريقه جديده ومليحه. بصح للامانه البنات انا شفتو عند الاخت جنة راهي دير واحد الوصفات روعه. دخلوا للقناه تاعها راح تستفادوا اكيد. انا ما قلتلكمش وصفه تاعي والله، انا دائما نقول لكم كي نجرب وصفه وتنجح لي بارطاجيها معكم. وكاينين وصفات تاعي انا يعني شخصيا نديرهم وحدي وننجح فيهم دائما ونعطي لكم البنات الوصفه. هنا هذه قلت لكم درتها جربتها نجحت لي قلت نبارطاجيها لخواتاتي باش يستفادوا منها. ديروا هكذا بورق الطهي على شكل هكذا قوارب دي تعمروهم تحشيهم. شوفوا واش ديروا. الاول خلاص نديروا البطاطا هكذا الطبقه الاولى رايحين نعمروهم بالبطاطا هاي كتكون متبله وكلش مالحه بنينه ما عندهم خاصه. ومن بعد نديروا الجبن المبشور كميه معتبره كما راكم تشوفوا. ومن بعد نديروا طرف تاع الدجاج الزدر هذاك قلت لكم قطعته للطرف. نزيدو نديروا طبقه منه، نزيدو نديروا طبقه نتاع بطاطا البنات كما راكم تشوفوا. ونكملوا مع جميع هذوك القوارب هذوك نتاع اللي خدمناهم بالورق الطهي. ومن بعد نزيدو نديروا شويه فورماج ونكبوا عليه هذيك لاصوص اللي خدمناها. فهمتوا البنات؟ هنا هذه هي الطريقه اللي راح نكملوا بها كامل هذه الاشكال اللي خدمناها. راهي روعه. قلت لكم الاخت هذه جنة راهي عندها واحد القناه هايله هي من تلمسان بصح دير واحد الوصفات قمه ودير كميه كبيره الله يبارك وتقدر لها. ويعني دخلوا ليها البنات وشوفوها يعني انا عجبتني والله غير قلت وصفاتها كل مليحه البنات ماشي غير هذه. المهم هذه الفكره تاعها مش تاعي وربي يعطيها صحتها ويعطيها واش تتمنى يعني ماشي الواحد ما يبخلش. هكذا كما راكم تشوفوا نكملوا كامل الكميه. ومن بعد نشعلوا الفور على 200 درجه. انا درتو على 200 درجه مئويه حتى يحمر. تلقاهم يعني واحد 10 دقائق تلقاهم طابوا كل شيء طايب. هذه برك لاصوص هذه برك الطيب وتحمر وتمد واحد الوجه يعني احمر في كيما نقولوا بيان دوغي في على الشكل تاع القوارب هذو كل من فوق. روعه يشهي البنات. انا شاهيتني الطريقه والله قلت نطبقها ونعتها لخواتاتي. شوفوا كيفاه طاب حوالي 10 دقائق برك البنات على 200 درجه مئويه. هذه الوصفه البنات ما تراطيوهاش اقسم بالله غير روعه. جربوها وما تندموش عليها. ميم ديروها للضياف ديروها هكذا في تقدروا تديوها في خرجه معاكم هكذا مش راح يفسد. ديروها غير في علبه وتديوها معاكم لاي مكان يعني هكذا كومبينغ ولا زياره ولا يعني روعه بنين والقوام تاعو متماسك والشكل تاعو. شوفوا البنات واش مغري يعني في وصفه قمه في البنه وصحيه ما فيها لا زيت مش مقليه. روعه جربوها البنات والله العظيم ما تندموا عليها. يعني بنتها وحدها لو تشوفوا كي نضوق انايا كيما نقولوا طرف وشوفوا القوام تاعو الداخل كيفاه روعه. وهذه طريقه تهبل. شوفوا كيفاه تستعملوا غير ورق الطهي وصحي من جهه وما تحبوا ما تخملوش الاواني تاعكم. ثاني حاجه ايجابيه ثاني زيدوها اوبسيون جديده. المهم ما نقولكمش يعني جربوها على بالي راح تجربوها وحدكم وديروا جمال بنات ووصلوا القناه الى يعني ابعد الحدود يعني رجاء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ودمتم سالمين وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وتفاعلوا مع القناه البنات رجاء.